رانا يعني مهلوكين وما عندناش كيران، وانا نخلصوا الضعف على اللي كنا نخلصوه، ونتمنى ترجعونا الكيران اللي كنا نركبوا فيهم. ودوكا ما عرفتش كيفاش ملي يكون، ما عرفتش وين نروح، ما عرفتش الكا، ما عرفتش وين نروح، حتى جاو داوني. ان شاء الله ترجعوا منا، خشي يجي الشتا والنهار يقصر. مشكل حنا transport تاع بخليل بوفاريك وبن حمدان بوفاريك وادر عليك بوفاريك، حنا عندنا مشكل تاع الطلعة والهبطه. جابونا l'agence نهبطوا في وسط البلاد والخرجه قال لك تخرج l'autoroute. حنا كي نخرجوا l'autoroute حنا ما تساعدناش، حنا كي نجو نجيبوا الغاشي نحطوه ندخلوا في وسط البلاد، كي تعود رايح تجي l'agence هنايا تدخل على 8 تروح على 12 تروح على 12 تولي على 4، ما كاش خدمة. يزيد الدراهم، يزيد التعب، يزيد الطريق. ماليهم كاين اللي عنده 4 ذراري كان يعطي له 5000 يجي ويولي بيها، دوك ولا يعطي له 10000، 4 ذراري على 10000 هي 40000 ما يلحقوش بيها. من فوق يخلص من بن حمدان مثلا البلاد الفوق ويزيد يجي هنا ب 2000 ويزيد يروح ب 2000، وين اللي مزور العينة تاعو تنضر وعلى قداه يوصل، والخوف على الدراري الصغار. يديروا لهم pointe l'arrêt يخرج الفوق من اللي يكون عليه يعاود يهبط لهنايا باش يركب ويروح منا l'autoroute، كون يضربوا كاسيمي تحتها من بعدها كيفاه؟ طريق سريع يخرج ليه نقل ريفي. انا بنتي دوك تقرا في زيدان تخرج لي على 5 ما تلحقش، بنتي تقرا في عفرون تخرج ثاني كيف كيف ما تلحقليش، ما يلحقونيش بناتي هنا يقراو لي زوج في زيدان ما يلحقوليش. انا ارملة ما عندي بابا تيجي لي، ما عندي خو يجي لي. المشاكل تاع الدراري تاع التلاميذ اللي يقراو هنا في ال lycée تاع زيدان، حنا من بخليل بالك عندنا حوالي 70 طفله. دوكا انا هاني جيت لبنتي اللي هنا، هاني جيت بالطوموبيل هاني وين قاريت هنا هاني ما صبتهاش كاع، ما عرفتها لا راهي هنا ولا اللي هي، والتليفون ما عندهاش، بقيت غير ندور نحوس عليها.